بسم الله والحمد لله. ربنا اجعلنا دعاة السلام ووئام يا حنان يا من يا هاي. واستفتع وخاب كل جبار عين. مش خيبة دنيا فقط، خيبة قبرية وخيبة بعثية يوم البعث نجور دي جمو، وخيبة وقت يجمعكم كل قرط الله واحدة إن صح التعبير، وخيبة وقت تدخل جهنم داخلين أذلة صاغرين إلى أبد الآبدين. نعود إن شاء الرحمن الرحيم.